Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc actuellement on va faire l'exercice numéro 8 le cours des nombres complexes. Alors d'abord تمرين غادي نتكلموا فيه ان شاء الله على الموديول en général غادي نتكلموا فيه على الموديول d'une manière اللي هي détaillée ان شاء الله وغادي نفهموا مزيان à partir من هذا l'exercice هذا لو موديول داكور مزيان. اول حاجه قال لك calculer les modules des nombres suivants. Donc عندنا 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donc on a 6 nombres complexes. Donc أول حاجة غادي نتكلموا على الموديول. Alors le module ديال واحد nombre complexe. نعتبروا هذا le nombre complexe par exemple z est égal a plus ib. Dès que bien sûr a et b sont des réels. Alors le module de z est égal à racine de a au carré plus b au carré. D'accord? مزيان. دونك هذا هو لو موديول ديال واحد العدد عقدي اللي كيتكتب على شكل ديال ا بلس اي بي. هو غاسين هو لا فالور ابسولي، يعني كدير بحال الشكل ديال لا فالور ابسولي دو زد، ولكن ماشي لا فالور ابسولي ايت ايكال غاسين دو ا او كاري بلس بي او كاري. داكوغ مزيان. دونك نبداو التمرين ديالنا ببركة الله. دونك نبداو بلو بروميير نومبر. عطاونا سيدي Z1 تساوي 3 plus racine de 3 fois i. Donc, le module de Z1, c'est quoi? Pour le qaïda, donc on dit ça une racine de 3 au carré plus racine de 3, le 2 au carré. D'accord? Mais racine de 3 au carré, c'est 9, plus racine de 3, 3 au carré, c'est 9, racine de 3, le 2 au carré, c'est 3. Donc, la diétique, racine de 12, c'est quoi racine de 12? C'est racine de 4 fois 3, racine de 4 fois racine de 3. En fin de compte, la diététique de racine de 3, racine de 4 égale 2. D'accord? Donc finalement, le module de Z1, هو 2 racine 3. احنا خرجنا le module ديال Z1. نمشيو دابا Z2. Z2 سيدي شنو عطانا فيها؟ Z2 عطانا فيها 1 sur 2. Regarde. 1 sur 2 moins racine de 3 fois i. Donc c'est quoi le module de Z2? Le module de Z2 c'est quoi? C'est racine de 1 sur 2 au carré. Donc on applique cette propriété là, bien sûr, la propriété là. Donc plus moins racine de 3. نحطوها بين قوسين وكنديروا لها او كاري. اتونسيون ما ديرش ليا بلس راسين دو 3 او كاري بحال هذيك اللي فاتت، لا. داكوغ مزيان. غيدير هنا بلس موان راسين دو 3 لو تو او كاري. داكوغ. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا راسين 1 sur 2 لو تو او كاري سي 1 sur 4 بلس موان راسين دو 3 او كاري سي 3. دونك فينالمون هادشي شحال غادي يعطيك؟ دونك غادي يعطيك راسين دو 13 sur 4. داكوغ مزيان. دونك هادشي شنو غادي يعطيك؟ غادي يعطيك racine de 13 sur racine de 4 اللي هي 2. Donc finalement le module de Z2 كتساوي racine de 13 sur 2. ندوزو دابا le module de Z3. شحال كيساوي؟ Donc le module de Z3 شحال كيساوي؟ هو le module de 1 sur 1 plus i. دونك هنا شنو القاعده غادي نطبقوا؟ هنا واحد القاعده شفناها في الوكو. اشنو كتقول؟ كتقول لنا لو موديل دو 1 sur z est égal à 1 sur le modèle de z. Avec bien sûr ما نساوش نقولوا بان z خصها تكون ديفيرون زيرو. داكوغ مزيان. دونك لو موديل ديال z3 est égal à le module de 1 sur 1 plus i. غادي نطبقوا هاد القاعده هادي. دونك اشنو غادي يعطينا هادشي هذا؟ غادي يعطينا 1 sur le module de 1 plus i. C'est quoi le module de 1 plus i? هو racine de 1 au carré plus 1 au carré. اللي هي شحال؟ اللي هي 1 sur racine de 2 اللي هي racine de 2 sur 2. Donc finalement le module de Z3 يساوي racine de juge sur juge.
D'abord, غادي نمشيو نشوفو ان شاء الله لو موديول دو غادي نمشيو نشوفو دابا لو موديول دو زد 4. باش نعطينا في زد 4 عطا لينا 5 facteur de 1 plus i racine 3 مزيان. دونك هنا شنو قاعده غادي نطبقو واحد القاعده شفناها في لو كتقول لنا لو موديول دو زد فوا زد بريم égal le modèle de Z fois le modèle de Z prime. Donc هاد القاعده غادي نطبقوها داكوغ مزيان. Donc le module de 5 facteur de 1 plus i racine de 3 est égal au module de 5 fois le module de 1 plus i racine de 3 مزيان. لو موديول ديال اي عدد هو داك العدد نفسه، يعني لو موديول دو 5 سي 5. بحال قلت لي القيمه المطلقه ديال 5 هي شحال؟ هي 5 داكوغ مزيان. او الموديول مثلا ديال شوف الموديول ديال ناقص ا راه هو ا بحال قلتي لا فالور ابسولو داكوغ مزيان. و لو موديول ديال ا هو شحال؟ هو ا صافي مزيان. هادشي راه غير في لي موديول صافي في لي نومبر كومبلكس داكوغ مزيان. يعني مثلا الا كانت عندنا هنا لو موديول ديال ناقص 5 غتكون هي 5، و الموديول ديال 5 غتكون هي 5 داكوغ مزيان. داكوغ فوا الموديول ديال هادشي هذا سي 1 او كاري بلس راسين دو 3 le 2 au carré. D'accord, مزيان. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ دونك هادشي غادي يعطينا 5 فوا راسين دو 1 بلس 3. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا 5 فوا راسين دو 4. سي كوا راسين دو 4 سي 2. دونك غادي يعطينا 5 فوا 2 هي 10. دونك فينالمون لو موديول دو زد 4 خرج لينا يتيكال 10. غادي نمشيو دابا نشوفو لو موديول دو زد 5. دونك زد 5 اسيدي شنو عطانا فيها؟ عطانا فيها لو موديول دو 1 بلس i فاكتور دو راسين دو 3 موان i. دونك هنا شنو قاعده غادي نطبقو؟ غادي نطبقو هاد القاعده هادي داكوغ. دونك لو موديول دو زد فوا زد بريم ايتيكال لو موديول دو زد فوا لو موديول دو زد بريم. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا لو موديول دو 1 بلس i فوا لو موديول دو راسين دو 3 موان i. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ le module ديال هادي c'est racine de 1 au carré plus 1 au carré. Ou le module ديال هادي c'est quoi? C'est racine de 3 le 2 au carré plus, attention, plus moins 1 le 2 au carré. D'accord? مزيان ربط معايا البال هذاك. Donc 1 plus 1 au carré c'est quoi? C'est 2. Donc هادي غادي تعطينا racine de 2 هادي. D'accord? Fois هادي شنو هي؟ C'est racine de 3 plus 1. مزيان. Racine de 3 au carré c'est 3 moins 1 au carré c'est 1. Donc à chaque numéro de la tienne, racine de 2 fois racine de 4. C'est quoi racine de 4? C'est 2. Donc à chaque numéro de la tienne, 2 racines de 2. Donc finalement, le module de Z5 est égal de racine de 2. غادي نمشيو نشوفو اخر عدد. دونك عطانا Z6 نحسبو ليه الموديول. دونك عطانا سيدي 1 plus i racine 3 sur 1 moins i. Le tout à la puissance 3. Donc le module ديالي. دونك اول حاجه غادي نديروها هنا غادي نطبقوا جوج قواعد. اول قاعده كنعرفوا بانه لو موديول دو z à la puissance n est égal au module de z à la puissance n. داكوغ مزيان. دونك نطبقوا هاد القاعده هادي. دونك لو موديول ديال هادشي على puissance 3 غادي يعطينا هادشي اللي داخل الاقواس يعني 1 plus i racine de 3 sur 1 moins i ونديرو على puissance 3 على برا ديال لو موديول. داكوغ مزيان. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ دونك لو موديول كنعرفو واحد القاعده كذلك في الكور كتقول هنا لو موديول دو z sur z prime est égal au module de z sur le module de z prime avec bien sûr خاصها تكون z prime non nul. داكوغ مزيان. دونك غادي نطبقو هاد القاعده هنايا. دونك هادي شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا 1 plus i racine de 3 le module de 1 plus i racine de 3 sur le module de 1 moins i. Puis خلينا هاد à la puissance 3. دونك غادي ندير كلشي هادشي à la puissance 3. داكوغ مزيان. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ le module de 1 plus i racine de 3 هي racine de 1 au carré
plus racine de 3 de tout au carré sur racine, le module de 1 moins i, c'est 1 au carré, plus moins 1 de tout au carré. مزيان. دونك هادشي كاملو على puissance 3. دونك شحال كيساوي لنا هادشي هذا؟ دونك 1 au carré plus racine de 3 au carré, c'est 1 plus 4, c'est 1 plus 3 اللي هي 4. صافي. دونك racine de 4 c'est quoi? C'est جوج. دونك الفوق غادي تعطينا جوج. لتحت racine de 1 au carré plus moins 1 de tout au carré. C'est quoi? C'est 1 plus 1 اللي هي شحال؟ اللي هي racine de جوج. Le tout à la puissance 3. جوج على racine de جوج هي شحال؟ هي racine de جوج. Le tout à la puissance 3. Donc finalement هادي شنو غادي تعطيك؟ غادي تعطيك جوج racine de جوج. إلا حسبتيها في الكالكولاتريس هادي غادي تعطيك جوج racine de جوج اللي هي racine de جوج في racine de جوج في racine de جوج. Donc finalement لقينا بلي لو موديول دو Z6 est égal à 2 racine de 2. Donc كما كتلاحظوا هنايا طبقنا هاد لي بروبريتي هادو. دونك هادي طبقنا هاد لا بروبريتي وطبقنا هادي وطبقنا هادي وطبقنا هادي وطبقنا هادي. كتبهم عندك في الدفتر وان شاء الله غادي نخدموا تمارين اخرين ومنين ان شاء الله نخدموا شي تمرين كونسيرون هاد لا بارتي ديال لو موديول دان نومبر كومبلكس جبت هاد لي بروبريتي هادو وخدم معايا التمرين. داكوغ مزيان. دونك دابا سالينا التمرين دوز معايا ان شاء الله التمرين نيميرو 9. داكوغ. ميرسي بوكو بور المشاهده ديالك الفيديو.